السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. من باتنا. الله يبارك. يبارك. جبت لنا اليوم سوق سطيف؟ جبنا بيكانتو X Line. واش ماشي؟ ماشية 62. واش من série هذه؟ هذه 2019. 62. 62 ماشي. 62 ريال. ماشي 62000. سما ماهيش ماشي بزاف. سما ماهيش ماشية parce que حنايا بعد جبناها ماهيش ماشية. Première main هذه شاريها. هذه deuxième main. ايوا واش فيها ف la tôle؟ نظيفة. فيها شوية froid، انا ضربه هنايا froid في الباب ثلاثة، هذا ما كان. هذا ما كان. واش سمعت اليوم؟ اليوم عطاونا 78. وين راهي 78 هذه؟ في المية ولا في 278. ايوا بانت فيها oui 278. قنعتك شوية؟ ما قنعتنيش parce que انا على برا عطاوني 295. الله يبارك. سمعت تحوس على 300 هكاك كون نلقى اكثر normal ما نقولش لا. قولي علاش راك تحوس على البيع؟ نحوس واحد 310 هكاك. 310 سومة البيع تاعها. بربي ان شاء الله لا حب ربي. ها؟ ماهيش كاسحه شوية. والله ماهيش كاسحه، طلبها في ربي حلال. ونكون نقول لك انا مثلا عندها قبل ما تقاس لي ضربه لي ساموني اكثر. واش سمعت فيها قبل ما تقاس؟ لحقوها لي حتى ل 340. لا ما طلقتيهاش 340 الله يبارك. شتا كنت باغي ما زلت باغي نحوس دوكا الله غالب، باغي نخدم نكون نصيب نبيع. واش شفت السوق اليوم؟ والله السوق انا نشوف فيه حابس. الناس السوق عامر، بصح الناس خايفة على matériel السوق ماهوش باين، ساعة يبان طالع، اخرين يقول لك هابط، اخرين يقول لك انا ما لحقوليش السوام، كل واحد كيفاه.